صحيتو يا الخاوه. هدا وين قريت article، bien sûr نعطيكم لكم à chaud. Alors ال journal هدايا مفكرة الإسلام، مفكرة الإسلام، أنا نحط لكم le lien تحت. Donc واش يقول هذا ال article؟ بوتفليقة يدعو إلى التصدي لظاهرة التشيع بالجزائر. هذا وين خرج؟ On est alors 4 يوليو، on est le 3، bon il est minuit، mais هذا وين خرج، خرجوه journal تاع اليوم، تاع غدوه، enfin تاع le 4، انا le 3 واستبلع. واش يقول هذا؟ C'est très grave. ولا هذا vraiment ال président اللي يقول هذا الشيء هذا، c'est extrêmement grave. دعا الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة إلى التصدي إلى ظاهرة التشيع التي ظهرت في بعض مناطق الجزائر، مشيرا إلى أن الجزائريين استطاعوا أن يطفئوا نار الفتنة ومحاولات تسلل الطائفة للبلاد. وقال بوتفليقة، قال يعني شوفوا يعني رجل لوك لوك، وقال عاودوا يديرونا كما قال يبنوا كذا وكذا. دوك يقول لك وقال بوتفليقه. احنا نهار كامل وحنا نقلقلو غير التقلقيل، قال وقال قال وقال، mais انت ما تقول والو، انت تتنفذ. وقال بوتفليقه ان مجتمع بلاده استطاع بفضل مرجعيته وحكمة أبنائه أن يطفئ النار الفتنة ويقضي على التطرف والعنف ومحاولات تسلل الطائفية. Bon, juste entre parenthèses، تقوليش ما تعرفش العربية، إيه بزاف بزاف les grosses gueules. استبلع استبلع، اسمع اسمع ال ramage واستبلع. قريتها خطرة mais ما نشفاش. وأفاد بوتفليقة أمس الاثنين، هكذا نعرفه، أمس الاثنين قعدوا بينا رانا dimanche، اسمع يوليو 4 يوليو، ويوليو هذا c'est juillet 2016، 4 يوليو 2016، 28 رمضان. فهمت والو في التاريخ هذا؟ شوفوا في la page هذيك ها مكتوب 4 يوليو. وأفاد بوتفليقة أمس الاثنين في خطاب قرأه خطاب قرأه، قراو لنا. قلت لكم انا نهار قبل ال vote كي ديكلاراو باللي quatrième mandat، قلت لكم on va faire avoir affaire à la photo de بوتفليقة، voilà on va pas le voir، ما يهضر ما يربط. Tant mieux, remarque tant mieux، هكذا رانا خير. خطاب قراه نيابة عن bon. المهم أو يقول لك باللي الشيعة il faut combattre الشيعة، باللي الشيعة c'est pas bon، alors que في la constitution دين الدولة الإسلام. الشيعة وشنو؟ الشيعة c'est des musulmans، كيفاش tu combats les musulmans ولا تنوض الشيعة مع السنة؟ C'est les deux merdes، كي الشيعة كي السنة، كي الخرا كي الخرا، هذا في زوج. انا pour moi روحوا تربوا. اللي يقول لك راك تسب فينا، نسب في الدين، الدين تاعك، تاع باباك، تاع يماك، تاع خلاه لك جدودك، tu l'as hérité، c'est un bien public. هذا الدين، اللي يحب يدين الدين، وانت حارس عليه، واش تخربك تقلقوا؟ كيفاش هدايا؟ Si cette information est vraie، تخلي شيك يوليو هذا بالك جوان، وجوان كيفاش يقولوا له بالعربيه؟ Même الهضره تاعكم. دوك نشوفو mois de l'année en arabe، mois. Les mois et les saisons à apprendre. Alors وين راه يوليو هذا ربو هذايا؟ يوليو، juillet. وجوان يونيو، يبدلو غير النون واللام. بالك قريت ما قريتش مليح، قريت يونيو. يول شهر رمضان يوليو 4 juillet 2016. دينا ربي هذا ورانا le 3، هذا وين دخلنا le 4، il est minuit 2. C'est très grave, c'est très grave, c'est très grave. دين الدولة هو الإسلام. الشيعة ce sont des musulmans et ils ont droit de pratiquer leur secte. كيما السني عنده droit ي pratiquer sa secte، كيما الجزائري اللي يحب ما لها الزبل لها الزبل. C'est très grave هادي، c'est très grave. حكومة الزبل هادي، حكومة الرخص هادي، parce que على بالهم بلي y a plus aucun espoir، بلي mais c'est fini. كيما راكم تشوفوهم درك هذيك، كيما راكم تشوفوهم، non هما يبعثوا في هذوك les pseudo-ministres هذوك، منين داك واحد يجي يقول لك كلمة، واحد يقول لك ما عندناش دراهم، واحد يقول لك mais هما non c'est fini، ما تزيدش تشوفهم. Ils n'ont plus rien, y a plus d'arguments. واش راح يهضر؟ واش راح يهضر؟ وخايفين يروحوا، على بالهم يروحوا يطلقوا les rênes، تقعروا يتقعروا، على بالهم ils n'ont aucune chance. Alors يقول لك خصنا نخلطوها الراس المرة. Bon voilà, je vous assure que c'est très grave هادي، حق الله تعالى c'est très grave. Je vous assure que c'est extrêmement grave. هاد l'article هذا il est très grave. Si هاد النانجاردان هذا واش صح، هادي c'est très grave. Voilà. هيا استبلع.